مشاهدينا الكرام متتبعين قناة Agence Immobilier، جيناكم شقة فيها 105 مترو كما كتشاهدوا معنا. كاين هنايا هاد بلاصة التلفزيون، هذه جلسة رومية كما كتشاهدوا معنا. هذا هو الصالون، كاين هاد البيت، الثمن هو 92 مليون اخواني، بيوت كبارين مشمشة. ومرحبا بكم، ما تنساوش اللي دخل يعطينا like و j'aime و partage لهاد الفيديو باش يوصلك كل ما هو جديد. كوزينه من الفوق حتى لتحت، الرخام galaxy ب la hotte بالفران بالبوطه. وهنايا البيت اخر كما كتشاهدوا معنا، الدار ضاويه، مش علي لكم لا ضو لا والو، ضاويه. هذا هو الحمام، الحمام هو هذا. البيت اخر هو هذا كما كتشاهدوا معنا، البيت الثالث بالبلاكارات ديالو. ومرحبا بكم، اللي عجباتو هاد الشقة يتواصل معنا.